السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. اذا كنتي انت ولا انت تقلبوا على عقود عمل بالمجان في مقاطعة كندا او امريكا، هذه القناة مختصة للمعلومات والهجرة والنصائح لكندا. اليوم جبت لكم مواضيع جديدة بالنسبة لعقود العمل بالمجان في مقاطعة نيو برانزويك الكندية. دونك 4 نوك جديدين بالنسبة للمقاطعة، منهم لي باتيسي او لي بولونجي خبازين الناس ديال الحلويات، منهم لي مانوفر، منهم لي ترانسفورماتور داليمون، ومنهم لي تكنيسيان سبيسياليزي. دونك بزاف يعني الميادين في هاد لي نوك هادو، تقريبا 4 لي نوك اللي تزادوا لحهم بالنسبه لي زانترناسيونال. دونك خليكم معايا، غادي نشرح لكم جميع التفاصيل على هاد لي 4 نوك او لي سي ان بي، او بالنسبه لعقود العمل الناس اللي ما يفهموش هاد لي مو تكنيك. دونك خليكم معايا نشرح لكم ان شاء الله بالتفصيل طريقه التسجيل وجميع الشروط يعني اللي تطلبوا في هاد العقود العمل بالمجان. غادي نشرح لكم ان شاء الله. مرحبا بكم. يلا على بركة الله. الا كنتي اول مره تشوف القناه ما تنساش دير واحد الابوني دابا فيت في باش دائما يوصلك الجديد. ولا كنتي متابع دائما القناه، شكرا للوفاء ديالك. ما تنساش واحد الكومونتير واحد اللايك باش دائما تشجع القناه وتشجع الفيديو يوصل لعدد كبير جدا ان شاء الله. دونك بالنسبه للناس، بالنسبه لعقود عمل كما شرحت لكم الموضوع ديال اليوم في مقاطعه نيو برانزويك، 4 نوك اللي زادوا اللي هو 6332 بالنسبه لي بولونجي لي باتيسيي، 6732 nettoyeurs spécialisés, 9461 les opérateurs de machines, puis les procédés industriels dans la transformation des aliments et des boissons, 9617 les manœuvres dans la transformation des aliments. هادوما les 4 CNP ou les NOC، نقولوا les NOC اللي تزادوا. دونك غادي نشرح لكم تقريبا واحد و فوالا وطريقه التسجيل ان شاء الله. دونك نمشيو مثلا لي بولونجي. Donc les abréviations ou les appellations اللي تيكونوا مثلا هنايا في كندا، كاين l'apprenti boulanger pâtissier، boulanger boulangère، boulanger pâtissier، chef de boulangerie. donc chocolatier حتى inclus، chocolatier ناس تاع الشوكولا. دونك هادو هو النوك اللي طالبين دابا. من بعد هاد الاول، دونك كيما تلقاو تدخلوا لهاد لو لين هذا غيبان لكم جميع لي نوك، وغنخلي لكم الروابط ان شاء الله في صندوق الوصف. دونك لي نيتوايور، كان نيتوايور او جيت دو صابل، نيتوايور دو فوس سيبتيك، هادو لي فورنيز ديال الشوفاج. الناس اللي ما تعرفوش لي فورنيز هما اللي واحد لي ماشين قدام في لي سيستيم ديال الديور، بحال لي ماشين بالحديد، هما اللي يسخنوا الدار تيتسموا دي فورنيز. Donc les matériels de laboratoire, les meubles rembourrés, système de ventilation, tapis, véhicules, vitres. Donc tout genre de nettoyage, des wagons, les wagons des métros, les marchandises, ou les trains des marchandises, l'extérieur du bâtiment. Donc tout genre de nettoyeur, nécessité de nettoyage, داخلين في هذا système ou les offres d'emploi. Donc كاين عاوتاني le 9461 les opérateurs de machines. اشنو اللي طالبين les extracteurs de jus d'agrumes, donc les hacheurs, les opérateurs à la fermentation, les opérateurs à la salle commande, les opérateurs friteuses transformation des aliments, l'industrie يكونوا عارفين هاد لي مو تكنيك. donc les opérateurs هما طالبينهم كاع لي تقريبا راه بزاف تاع لي زابيلاسيون على حساب كل دوله، على حساب كل ميتي، لان سو سون دي سبيسياليتي ديال كل واحد. donc l'installation de raffinage, de brassage, de vénerie, traitement du tabac, donc raffineur ou la raffineuse de chocolat. Bon, les opérateurs داخلين في هذا النوك تاعو. Après les manœuvres dans la transformation des aliments. Les manœuvres qui aident à la production, transformation des aliments, aident à la laiterie, de laiterie, traitement des aliments, empaqueteuse de bonbons. الناس اللي تيديروا يعني الباكيجين وداكشي ديال الحلاوي وداكشي ديال الفاني، بون الحلويات اون جينيرال، تريتمون دو تابا، مانوفر تريتمون، براسري. الناس هادو لي مانوفر يعني الناس اللي تيخدموا كونديسيون فيزيك، يعني خدامين في لوزين، هما داخلين. الا عندك تجربه وعندك مثلا شي ديبلوم، ماشي بالضروره ديبلوم جامعي، يعني يكون باكالوريا وعندك اكسبيريونس ترافاي ممكن تفهم. دونك عندك باكالوريا اكسبيريونس ترافاي ممكن تفعل هاد لي زوفر دومبلوا. طريقه دفع الدراري كوم دابيتود كما تشرح لكم. دونك هما لي 4 نوك اللي طالبين. طريقه الدفع دائما فوتو ديال باسبور
اوبليغاتوار، يعني تسكانيها فورما جي بي ولا بي دي اف. دونك ان فيزا دو فوتر بي، الا كنتي مثلا ساكن في واحد البي ماشي هو البي ديالك دوريجين، تدير الفيزا ديال هذاك البي. مثلا كنتي مغربي ساكن في فرنسا، دير الفيزا ديال فرنسا. لي ريزولطا ديال لي تيست ماشي اوبليغاتوار، دونك الا عندك من الاحسن لي تيست لينغويستيك. ليكيفالونس دي ديبلوم تاعها سي با اوبليغاتوار. السي في تاعك او السيره الذاتيه اللي هي اوبليغاتوار خصك تحطها. وبالنسبه للزوجه او الزوج ديالك السيره الذاتيه اوبسيونيل فاكولتاتيف، يعني ماشي ضروريه ولكن عندك مزيان. طريقه تسجيل سهله كوم دابيتود، تكليكي على هنايا بوزي فوتر كونديداتور دي ماتنون. فوالا اتعمر جميع المعلومات، برينون نو كلشي اتعمر هنايا. ودير مثلا سيليكسيوني فوتر سي ان بي، اش من واحد فيهم اللي باغي تخدم فيه اللي عندك تجربه فيه بيان سور. غدير مثلا اوبيراتور دو ماشين، غدير كوميان داني تجربه عندك. نيميرو دو بروفيل دونتري اكسبريس كنديان فاليد، الا عندك وي نو، ما عندكش تكتب نو. بالنسبه لهذا النيميرو دو بروفيل ام بي فاليد، الا ما عندكش تكتب نو. بوليتيك دو كونفيدونسياليتي جو كومبرون ودير سوفغاردي وتمشي لا باج سويفونت. اول حاجه خصكم تعرفوا بان يكونوا 4 باج، 4 باج تزيدوا فيهم من بعد هاد السويفون هادي لي 4 باج. كوم دابيتود الناس اللي دائما متبعين القناه راه عارفين هاد القضيه. غتزيدوا المعلومات يعني ديال العمل ديالكم، السي في تاعك، غتسكاني الباسبور. المهم هادوك لي باج غتزيد فيهم هاد المعلومات هادو. ودير هادوك غدير فيشي جوان، يعني كاع لي دوكيمون اللي طالبين اللي قلت لك دابا في هاد دابا شويه. دونك هادوك كاع تزيدهم في لاباج، في هاد لي 4 باج هادو، وتعمر المعلومات الشخصيه ديالك، لادريس، التليفون، كلشي، ودير اونفويي. دونك اونفويي اون فوا هما يتوصلوكش لا كونديداتور تاعك، الطلب ديالك، سوا غادي يعيطوا ليك سوا ما يعيطوش ليك. دونك الا كان لا دوموند تاعك السي في تاعك انتريسون يعيطوا ليك، ما كانش انتريسون ليهم ما يعيطوش ليك. هذه الطريقه تسجيل من الاول حتى الاخر. دونك ما كاين حتى ما كاينش فيها شي حاجه شي صعوبات. دونك باش ما نعطلش لكم الفيديو، راه ديجا شرحت الطريقه لانها تتعاود باش ما نعطلش الفيديو لبعض الاخوه. دونك الا ما فهمتيش كتب لي في كومونتير ما فهمتيش ونشرح لك ان شاء الله، ولا دوز لانستغرام اللي هو طريقه نجاح كندا وغادي نحاول نشرح لك طريقه تسجيل. سينو السي في يكون دائما يعني واحد الفورما كنديان، يكون السي في بروفيسيونيل الا بغيتي تضاعف الحظوظ تاعك. فوالا دونك تقريبا هادو هما المعلومات اللي نقدر ننصحك بهم. الا كنتي اول مره تشوف القناه ما تنساش دير واحد الابوني باش يوصلك الجديد، ودخل الانستغرام راه تلوح في دائما الجديد اللي هو طريق نجاح كندا. نتمنى لكم التوفيق كاملين الدراري، السلام عليكم.